مرحبا. بالنسبة لآخر حالة حطيناها لجراحة الفكين، المراجع كان يشكي من تراجع الفك السفلي. تأثير هذا التراجع مش بس جمالي على بروفايله، تراجع الفك السفلي والدقن بيأثر على مجرى التنفس اللي بيمر خلف اللسان، وبكون المراجع عرضة لها اختناق النوم والشخير. تقديم الفك السفلي حقق تطابق بالأسنان جيد مش ممكن تحقيقه بالتقويم، تناسب ما بين الأنف والبروفايل مع الدقن، وفتح مجرى التنفس زي ما شايفين بالصور القبل وبعد. فهون في أهداف وظيفية علاجية بالنسبة لاختناق النوم والشخير.